في أول ظهور لها بعد غياب طويل، التيك توكر المغربية سارة الركراكي سولاتها متابعة مال صوتك تبدل، ويتصدمها بالجواب ديالها. مالو اختي صوتك تبدل؟ مالو اختي تبدل؟ مالو اختي صوتك تبدل؟ مالك وليتي كتهضري بحال هكا؟ اختي قولي الله يحسن العوان. اختي انا كنشرب الدواء ديال الاكتئاب، انا ما بقيتش كنعرف نهضر، ولا كيتجمع لي الريق بزاف في فمي. قولي الله يحسن العوان. الله يشافيك. الله يشافيني. ان شاء الله يشافيك. انا الحمد لله والشكر لله، كنحمد الله وكنشكره. بغيت نقلب الكاميرا، نعطي الكلمة لصاحبتي. شوفوا انا غادي نهضر، واخا راه عرفتو قلبي فيه الفرحه، كلشي مخلط، دموع وفرحه. ساره دازوا عليها شي حوايج صعاب بزاف، ودازت من شي حاجة اللي خايبة، ما كانت ما بقيتش كنعرف نهضر. شي واحد اللي هو كنتلعثم ولا الريق كيجمع لي فمي بزاف. كنحاول ندير ال voix off في الفيديوهات ديالي اكثر ما كان. اش غادي نقول لكم، ما بقيتش كنحاول. انا نكمل. المهم انا نكمل. ولا لساني ثقيل بسبب الدواء اللي كنشرب ديال الاكتئاب. صافي باين باين. واللي تعجب يتسبله.